دوك حنا رانا ملاح خويا، فاهم؟ حنا رانا في la lancée. دوك بعدوها لنا، دوك شوية تاثر على l'équipe شويه. ندوها ان شاء الله. تاثر، بصح ندوها ان شاء الله باذن الله. يا اخي ان شاء الله يلعبوا وقت ما حبوا ان شاء الله. حنا دوك ال club تاعنا الحمد لله راهو تما في la lancée، راه ملاح. حنا ماذا بينا ان شاء الله la coupe هادي ما تاجلش بزاف، ان شاء الله عن قريب نلعبوها، parce que لو كان راح تاجل بعيدة تاثر شوية ال club مادام في la lancée. حنا ماذا بينا ان شاء الله هاد الايامات نلعبوها، وان شاء الله ندوها حنا، وان شاء الله doublé. كيما حبوا ندوها. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله، ان شاء الله. ماذا بينا دوك تم استقدامات، ادارة راهي تخدم كما يقولوا قانون، وان شاء الله فيها خير العام الجاي، وان شاء الله ندوها. نحس بلي ندوها ان شاء الله يا الله.